السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم خوتي؟ والله شفت عفسة على بالك 2012، 2012 normalement. اسمع لي تعبان شوية، اللعبة كنت نخدم رمضان تعرف. المهم خوتي قلت لكم 2012 ولا 2008، والله مانيش عارف. شوف الجزائر واش دارت، طردت الجزيرة، طردت الجزيرة. والناس كاين بعض الناس يقول لك حنا تخلف والله مانيش عارف برا، قلت فهمت كيفاه. شوف ظهرت هاي اليوم بانت باللي تعاون مع الصهيون. مو مليح الحاجة اللي قطعناها عرفها باللي فيها مشكل، تبع الجزائر تبعها. والله تشوف الجزائر راحت على جهة منا تبعها، ما تبعش القطيع اللي قطعته. شوف قطعنا المغرب، هاهم عندك باينين خرجوا بانوا على خطتهم، راك فاهم. قطعنا الامارات بانت على خطتها، هو عاد كامل قطعوه. مو مليح واش دير الجزائر تبع كامل العرب، اللي ديرها الجزائر تبعهم وتفهم علاش. السلام ورحمة الله وبركاته تعالى ومرحبا.